انت بتهرج ولا بتتكلم جد يا ميخا؟ اشعار البنك قدامك اهو. لا ده كتير قوي يا مختار. يا راجل حد يبعزق نص مليون جنيه في شهر واحد؟ انا مش عارف ده مال حرام ده ولا ايه؟ فلوس ما فيهاش بركه كده. المبلغ مش هيكفيني سنتين على بعضهم. بصراحه ربنا يا مختار انت اللي غلطان، قاعد بتبعزق فلوسك شمال ويمين. مش بتبسط؟ ملعون ابو القرش اللي ما يمتعش صاحبه. طب بقول لك ايه؟ ايه رايك لما تنبسط وتكسب في نفس الوقت؟ بسم الله ما شاء الله، يعني فلوسك كتير قوي. مش فاهم، شكلكم بترسموا على حاجه. حاجه في مصلحتك مليون المية، وكل ده عشان خاطرك يا برنس الليالي. خير؟ اسمع، فلوسك دي لازم تستثمرها في مشروع. يا جماعه انتوا فاهميني غلط، هو انا مش لاقي مشاريع؟ ده المشاريع على قفا من يشيل، انا اللي ماليش نفس. طب اوعى دي، ايه رايك في اللي يجيب لك مشروع ويفتح نفسك؟ هيبقى شغل برضه، وانا خلاص بطلت الشغل وتفرغت للمتع واللعب. ما هو ده لعب بس على تقيل. هو ايه ده؟ رتتتا. النايت كلاب. نايت كلاب؟ النايت كلاب بتاع تيفا ابن عمي، ما انت عارفه. ماله؟ تيفا عايز يبيع النايت كلاب. يبيعه ليه؟ ده حاطط فيه شقه عمره وصرف عليه ياما. اصل عقبالك يعني ناوي يفتح فرع تاني في دبي، فمش هيعرف يباشر بقى النايت اللي هنا والنايت اللي هناك، فقال لك يبيع اللي هنا. دبي؟ ده عمك ده واد لعيب. ها قلت ايه؟ في ايه؟ في ايه؟ انك تشتريه منه. استغفر الله العظيم يا رب. بقى. انا اشتري كباريه؟ وماله يا مختار؟ ما انت بتسهر فيه كل ليله. اسهر فيه انما يتقال عليا صاحبه؟ ده مال حرام 100%. والحريم والقمار مش حرام برضو؟ الحريم انا متجوزهم عرفي، والقمار بصرف الفلوس على الفقراء والمساكين والمحتاجين، ما تاكلش منه. والحشيش اللي انت بتشربه مش احسن من الخمره اللي بتشربوها؟ على الاقل الحشيش ده شبهات، انما الخمره دي محرمه بنص. يا عيني اشجيني، اموت فيك يا ميخا وانت مستشفى. لو على الشغل افتح شركه استيراد وتصدير. هتصدر ايه وتستورد ايه؟ اي حاجه ان شاء الله، حتى تين شوكي. تين شوكي يا جدع، انت مش لسه قايل انك رافض تشتغل؟ الظاهر ان الواحد مكتوب عليه يشتغل مهما جمع. يا راجل سيبك من الكلام ده، مفيش احسن من اللعب. وماله اما نلعب ونشتغل، وبدل ما الواحد يفكر ازاي يصرف القرش يفكر برضه ازاي يجمعه ويكبره. لا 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 لا، انا انحني ليك يا مستفهم انت. عايز استفهم؟ ايوه وازودهم. وربنا يعوض في اللي فات.